السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي مطبخ فوزية. جبت لكم اليوم سلطة بزاف بنينة وصيفية وما تديش بزاف الوقت. عندي سلطة، عندي ليم، عندي برتقال، عندي تفاح، وعندي خيار، عندي كركاع، عندي الملح والخل، وعندي فرماج. انا هذا هما المقادير، تقدروا تزيدوا المقادير اللي تبغوها نتوما. قطعت السلطة، نقطعها على هذا الشكل، ومن بعد الخيار نحيت منه الماء تاعو ونقطعو كاريات صغار. تبقى عندكم نتوما واش تزيدوا للسلطة. من بعد نجيب التفاح ثاني نقطعو، قطعته بهذا الشكل، تبغوا تقطعوه كاريات كيما تبغوا نتوما. ما تنساوش كي تقطعوه ديروا له الليم. من بعد نقطع البرتقال تاعي، من بعد اللي قطعتها ثاني كاريات صغار. الماء تاعها خليته، الماء تاعها ما تقيسوش، خلوه تكون نحتاجوه في السلطة. جبت السلطة تاعي، من بعد زدت لها تفاح ودرت لها الليم، ومن بعد نزيدو الكركاع ونزيدو البرتقال مع الفرماج، ومن بعد زدت الخيار. صراحة تجي بزاف بنينه، عجبتني بزاف. من بعد اللي كمل décoration تاعها زدت لها الملح ودرت لها ملعقة تاع خل وزدت لها عصره تاع ليم. تجي بزاف بنينه وما تديش بزاف الوقت. ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاع اليوم. اذا عجبتكم ما تنسوش ديروا لي j'aime، commentaire، partage الفيديو. باي باي.